تقولها بلي تحبها؟ Toujours, toujours, لازم، هذه حاجة باينه، bien sûr يما وليدي، bien sûr. تحبها كي يمات وليدك ولا كي مرتك؟ Bien sûr مرتي avant tout، en plus كي زادت جابت لي وليدي، en plus انك زادت تعمقت المحبة بيناتنا. طيب، عندك زواج؟ 21. 21 سنه. نعم. الله يبارك. الله. تحب الزوجة ديالك؟ نحبها نحبها. وهي على بالها بلي تحبها؟ على بالها. ما تقول لها؟ نقول لها. Parce que بزاف في. لا لا، normal normal، هذه normal، هذه حاجة normal طبيعيه. لازم تكون. C'est normal، لازم تكون في البلاد. وهاد كيف واحد ما يحبش مرته وقاعد معها؟ وراء كل رجل عظيم امرأة عظيمة، هذه هي. كيما بصح كي نحكيو هكذا صافي الحب تاعك ماشي صادق، كاين نهار يتبدل هكذا وهكذا. على حسب ال gusto ولا غير على حسب ال gusto، المرأة ما تيجيش تفهمها. نتبع الزين. اه. تبع الزين، خاش نخدم فنان، تبع الزين. صافي اذا كانت شابه تحبها؟ ايه. اه. فيها وجه المرأة تلعب دور. ما نقولهاش نحبك انايا وهي على ما قالتها ليش. باللي انت راك يعني كي شغل وليدها، ماشي غير زوجها برك، فهمني؟ تلقى فيها كأم، اخت، زوجه، كما كل صفة صفة فيها. ما تقولها عباره، تقولها بلي نحبك؟ تقولها نحبك؟ تقولها نحبك؟ تقولها نحبك؟ تقولها لها؟ تقدر تقولها، بصح حنا عندنا الحشمة كما نقولوا حنايا، يعني الناس ماشي كيما هذو نتاع درك هذو. ايه على بالها، بصح انا قبل ما نحبها هي، انا يسمى حبيت خوتها، حبيت خوتها، وكي ما حبوش يعطوني خوتها ديتها. ايه، هذه هي الحقيقه. صافي البداية وقتها. ايه، لا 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 لا، la vérité، الحقيقه، نهضروا l'histoire اللي صرات لينا يا. هي على بالها بلي نحبها، كلمة الحب لازم تنطقها لها، لازم تقول لها نحبك باش تحس بلي ذا الانسان صح راه يخمم فيها، راه يواسيها. كلمة نحبك نقولها لها de temps en temps، نقولها لها. مازال. حاجة ما تبدلت. ما تبدلتش، خاطر حب صافي، مش نتاع ماده. صافي نحبك في قلبي برك. ايوا. هذا ما كان باش بصح باش نقول لك لا لا. لا، ما بيني وبينها نقدر نقول لها. عادي يعني. مع المجتمع. ولو كان يسمع فيك هكذا تقدر تقولها؟ لا لا، ما نقدرش. Voilà. Voilà. لا، نحبها نحبها، بصح هي تحب المال. نحبها ودوزت عمري عليها وفني وطحت وخدمت ودرت وكذا، ومن بعد هي تحوس غير المادة، غير دراهم. نشري لها كلش، تسوى الدنيا كاع، ماشي غير cadeau المراة. انا كاع ليها وهي كاع ليا، ماشي غير ال cadeau. ال cadeau حاجة قليله، بصح هي تسوى اكثر من ال cadeau. لا لا، قد المحبة بك، الحمد لله، هذا شيء من فضل الله. لا شوف، ولا كنت تحب مرتك وتحب الله، تحب الله، تحب الوالدين، تحب مرتك وتحب فاني ولادك، هذه حتى حاجة ما تغيرك.